ملي جيت. صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمناكم تكونوا على خير وبخير. المهم كما كتشوفوني انا راني غبرت عليكم، ما درت لكم لا شي فيديو ولا حتى شي حاجة على داكشي ديال التعلام ديال الطرز ولا هذا. المهم راه وقع لنا واحد الحادث ديال الاب ديالي، كان ناعس في المهم الوقيته ديال الفجر، ناعس نايض باش يصلي الفجر، وهي جاتو واحد الدوخه مجهده وكيطيح، جا على راسو هنايا، في هاد الجهة هادي، عرفتي تقسمت له كاع بزاف، وصلت له العظم، البلاصة ديال العظم. المهم الحمد لله على كل حال، راه حنا دابا حايرين معاه. المهم لحد مع الفجر، وقع له هذا الشيء، ديناه للطبيب باش غادي نبدلوا له ال pansement، ولكن الغرز مازال، قال لك شي 15 يوم عادي يزولوا. المهم دعيو معايا بالشفاء، وعرفتوا والله العظيم مسؤولية صعيبة اللي وليت انا فيها دابا، يعني الوالدة ديالي عيانه، يعني بقيت انا ديك المسؤولية اللي كانت كدير هي تخرج تسخرنا ولا شي حاجة هكا كتعاون شوية، وليت كنديرها انا، يعني عييت في الصراحة والله العظيم لا عييت. المهم الحمد لله على كل حال، خليكم معايا. المهم انا دابا يلاه كيفاش خرجنا من الطبيب، ها الوالد معايا. قلنا بقى ها غنوريكم. شوفوا هانتوما. عنده واحد الضربة من هنا حتى لهنا، عرفتو عاد شفت له الغراز دابا دايرين له 16 غرزه اللي دايرين له ديال الغرزات، ولكن دابا كي كتحس؟ جاية كاين شوية د الحريق. الصداع ديال الطوموبيلات ما سمعتك شنو؟ كاين شوية د الحريق والدوخه. دوخه بزاف. شويه. وراه خصك تشرب داك الدواء ديال الدوخه وديال الربطان. يلا زيد دابا عاوتاني قالوا لك شي يومين عاد نبدلوا لك ال pansement. هنا. هنا غنوليو نرجعوا. والمهم كما كتشوفوا اصدقائي، انا المعاناة اللي انا فيها والله العظيم كوراني ما عرفت شحال من فيديو اللي سجلت لكم، انا كله دابا هاد من نهار الحد وداك الخلعة ديال نهار الحد كاع بزاف بزاف بلا قياس. المهم الحمد لله على كل حال. غناخذوا الطاكسي غير هنايا، ما قادش يمشي دابا، غير باش نشدوا الطاكسي ما كيقدش يمشي ديك الضربة ولا ما يمكنش. شيكو كان تشوفوا هكذاك الحلة قبل ما نديروا له هاد الغراز وديك الشيء هو فتحها كاع وصلت له العظم، صعيبة جاية صعيبة بزاف. اجي باش ناخذوا الطاكسي حيت البرد باش ما تضربلكش ديك الضربة البرد. اليوم شنو؟ الثلاث الاربع الخميس، لا غتجلس غير غدا الاربع والخميس خصك تولي عاود تطلع. قال لنا الطبيب خاصك تبدل داك ال pansement نهار اه ونهار لا. لا ما تجي الخميس ولا ما كانوش الجمعة، حيت هما راه دايرين معاك نهار اه ونهار لا. المهم اخوتي انا دابا يلا كيفاش دخلت للدار. المهم كيفاش دخلت قلت نكمل لكم الفيديو بشي حاجة اللي هي زوينة، بشي حاجة اللي هي طاقة زوينة الواحد اللي انكم تستافدوا منها. اول حاجة اللي بغيت نقول لكم، عندي هاد gilet شوية سخون، يعني كيجي لهاد الوقيته هادي وكيعجبني انا بزاف، ومثلا كنتسخر به، يعني كيجيني ساهل كنتسخر به. ولكن شنو ال défaut اللي وقع فيه من بعد؟ يعني ها نتوما كتشوفوا دابا هاد الطويه هادي ديال الكمام ديال هنايا الدورة ديال les manches، ها نتوما ما بقاتش لاصقه، يعني حتى هما كانوا ملصقينها ماشي بالخيط ولا ليبرا ولا شي حاجة، وانما غير لاصقه هكا بواحد اش كيقولوا له ruban ديال l'ourlet، يعني كيتصايب غير بالحديده وكيلصق. يعني راه هو اللي انا دابا جيت باش نهضر لكم عليه على ما يسالي الاذان. هو اللي جيت انا نهضر لكم عليه، هو هذاك الشريط. اللي كنديروه حنا باش كنلصقوا به بلا ما تحتاجوا. بحال دابا اي سيده في الدار وقع لها هذا المشكل، مثلا هكا هادو تفتحوا، او مثلا العطف ديال الجلابه، او مثلا ديال شي manteau. بحال دابا مثلا انا هذا الداخل ديالو، شوفوا ها انتم هاد الطويه هذه ما بقاتش لاصقه، شوفوا كلها تفتحت، ها انتم كلها تفتحت، شوفوا ما بقاتش لاصقه نهائيا. وفاش كنكون انا مثلا غادا في الزنقة ولا لابسه وديك الشيء كيبان محلول، يعني ما كيبانش هكا. شوفوا مثلا هكا، شوفوا كي كيبان ملبوس، كيبان ملبوس بحال هكا. donc انا شنو دابا اللي جبت لكم، ها انتم استنى شوفوا. المهم انا بغيت نشارك معكم هاد الفكره. المهم هاد ال ruban هذا ديال l'ourlet كيتسمى، باش كنديروا به l'ourlet، يعني ما تحتاجيش تصايبي بليبره. هذا راه كيتباع في اي محل كيبيعوا داكشي لوازم الخياطه. وهذا انا كنت خديته شحال هادي، وراه كيتباع في Temu، كيتباع في علي بابا، يعني اي مواقع التواصل داكشي ديال اللي كيبيعوا هادشي ديال الخياطة راه كاين. شديت غير هذا ديال الصالون، هاد الحرف ديال الرخام ديال الصالون، وكندير عليها انا هاد ليزار هذا، وبها انا كنبقى نحدد اي بياسه كنحددها غير بهاد الطريقة هذه. المهم ها نتوما غادي نشدو هاد بحال دابا اي بلاصه كانت عندنا خاصنا نلصقوها لداخل. بحال دابا هاد ال parementure اللي كنديرو في الظهر باش كيجي la finition. شوفوا هما اصلا اللي شريتهم انا اصلا اللي هما مصايبينه ها بداك الشريط اللاصق، يعني هذا راه خصني نديرو انا هكا وغادي نلصق وغادي يلصق عاوتاني. مثلا هنايا في هاد الدوره ديال الكمام عاوتاني نديرو داك الشريط اللاصق هكا، فهادي كلها غتلصق. يعني فاش الواحد يكون لابس ما عنده علاش تبقى انت لابساها وهي كتخرج. ها انتم هما اصلا راه كانوا دايرين هاد الشريط اللاصق، ها هو شو كي مثبتها، الا جريتو راه يتجر. وهنايا عاوتاني كذلك في le bas، وحتى هنايا هاد البلاصة هادي ديال ال parementure هادي. donc هنايا كتشوفوا هذا اللي كحل، هذا راه la toile collante وصافي، وهذاك باش غنديروه غنلصقوه. وهنا كذلك ها نتوما شوفوا هنا هذا براسو ما كانوش مثبتينه بالخيط، هذا هكا درت لهذا هكا. غادي نشد مثلا هذا، ها نتوما هنا سليتهم هنا، هذا هي كاغيط، هذا الابيض اللي كتشوفوا هذا هي كاغيط كنقطعوه. شنو اللي كيبقى هذا. دابا حنايا هنا غنلصقوه في البلاصة اللي بغينا حنا هكا مثلا، هي خص يمشي مقادد هكذا، يجي مع البلاصة مقاده هكا، وغنقطعو. بحال دابا مثلا انا غير غنوريكم، راه يمكن لي نديرها انا في هذا كامل. ها نتوما انا قطعت صافي، كيفاش غادي ندير نلصق بحال هكا، وغادي نطوي هكذا هكذا هكذا، غادي يتطوى وصافي. وغنجيبو الحديدة، فاش نجيبو الحديدة خاصها تكون سخونة سخونه، وكي كتثبتو غير هكا، ماشي كتحدد، ماشي كيتحددها، غير كنثبتو هكا، كنبقاو شحال وحنا مثبتين. يلصق لكم هادشي بحال دابا، يلصق لكم بحال دابا يكون شي توب يقدر يلصق مثلا على الحديدة، غديروا شي توب اخر رطيطب على هذا مثلا. وعاد ها نتوما شوفوا ها هو لصق، ها نتوما كي انا كنصوب قدامكم، ها هو لصق. يعني دابا خاصني ندورو على هذا كامل، غيدور هكا بهاد الحديدة. ها نتوما شوف لصق صافي. يعني بحال دابا مثلا هذا مازال خصو نعطيوه الحديدة مزيان وغادي يزيد يلصق. بحال دابا مثلا نتوما مثلا كاين اللي ما غتعرفش تخيط بليبره ولا هذا، غتحاولوا ديروا هاد l'ourlet هذا، هاد الاخر هذا راه غيفككم بزاف والله، هذا غادي يفككم بزاف. ها نتوما انا نكحس شوية عاوتاني هكذا، غندير نفس الشيء، غنبداه من هنا فين خليته. المهم ان شاء الله انا هنا معاكم غنبقى دائما نعطيكم بزاف ديال الافكار، ماشي هي هاد الفكرة هذه، يعني راه اي فكرة جات لي على بالي راه غادي ان شاء الله نشاركها معاكم. شوفوا هكا دائما غنبقى غاده وانا كنقاد في هاد l'ourlet هكا. دابا ملي كتبدا تسخن الحديدة كيبدا يلصق دغيا دغيا كيلصق. غير هو هاد l'ourlet هكا، هاد اللصقه هادي كيخص معاه ب l'alcool وداكشي، l'alcool خاصة spécial ديال الثوب كتكون، يعني راه واخا كيتصبن واخا هذا راه ما تيزولش، راه ما كيزولش كاع نهائيا، ما كيزولش. هكا كتبقاو شادين شحال. المهم هي خاصو يسخن باش يلصق الثوب مع الثوب. ها يعني بسهولة ما تحتاجوش تشدوا لي والخيط. اللي كاع زعما فيها ما تخيط او ما تعرفش تخيط، راه هذا هو الحل. ها نتوما شتي تسد، مازال نزيد نضغط عليه يزيد يلصق. ممكن نتمنى هاد الفكرة تعجبكم باش ان شاء الله مازال نبقى نزيد معكم بزاف ديال الافكار ديال هادشي ديال الخياطة. ها نتوما شوف صافي لصق. دابا عاوتاني نزيد هنا. المهم حتى غنكمل هاد الدورة ديال هذا كاملة.